مرحبا بضيوفنا الغالين والخطر وساع، عند من ساساهم عرب والفعول معربه، باسم ابو عايض صخي الكف فكك النزاع، كل علم يطلق حجاجه حسابه يحسبه. طيب راس وقوة باس وقوة عزم وطول باع، حي راس ما تغير فالليالي مذهبه. هبها جس الطوري واستوى ربع الشراع، في بحور الشعر بأمر الله تجري الموهبة، قرد باسم الله مجراها ومرساها ابتداع، من عيون الشعر ومدرها وماسا وذهبه. الرقيب الحي ما يرضيه يا غير اختراع، ذكرة حية وصورة في المشد مركبة، كأنها بدر تجلى يا ثنية الوداع، ينظمون السلك بالبلبلية كهرباء، تلفت الانظار وتحرك شعور الاستماع، تدخل العقل اللبيب محتواها وتجذبه. من سليقة فطرته معنى والتركيب وايقاع، من صحاصح الورق غيث الفرايد يسكبه، تنبت حروفه على التاريخ قيمة واطلاع، في صدور الناس يحفظ قبل كتب المكتبة. بشر كبر الهقاوي معضي خيوط الشعاع، يا ضمير يقري الحق ويسن الموجبة. استوى الملاعب الطروق مفتول الذراع، يفتل البيت بثقة عليا ويفتل بشنبه. مرحبا بضيوفنا الغالين والخطر وساع، انت من ساساهم عرب والفعول معربه، باسم ابو عايض صخي الكف فكك النزاع، كل علم يطلق حججه حسابه يحسبه. طيب راس وقوة.